غنية. بديت بغنية. شو دخل الغنية هنايا؟ شو دخلها؟ دخل الغنى في الموت تاع ولدي. قالوا لهم la police واش صرا، كذبوا عليهم. لو كان ما يعطيهم ليش نروح نقول la police على كلش. لو كان عمي جمال يروح يقول la police، شكون اللي فينا غادي يتعاقب؟ المهم وليدي ما يدخلش الحبس. ولينا ماهوش داخل الحبس. حنا غادي نديرو كاع اللي نقدو عليه باش نحمو ولادنا. التربية العوجة تاع ولادكم خلت التربية الصحيحة تاعنا ما عندها حتى فايدة. الدنيا هذه وليدي عندها ثلاث مفاتح اللي حبيت تعيشها وتعيش الاخرة تاعها. المفتاح الاول هو الصلاة، والثاني هو قراءة القرآن، المفتاح الثالث هو الذكر. درنا كلش على جالهم، ما درناش حساب الا الغنية. كل اب وكل ام اللي كيعرفوا بلي ولادهم راهم في danger. ماشي عليك ال social. ايه. غادي تضربني على جالها. بلع فمك. والله لا غادي تندم بويا. ساشا راه يهضر. دير على واحد drogué. انا قلت لك 50، جبتي لي صرف ياك. طلقني طلقني وغدوه. ولاك باغي نزيد نبكي لك فوق هادشي؟ نبكي لك تبغي ب la gauche ولا ب la droite؟ لطفي راح يطلق. هذيك كامل مرة تزوج بها. ونزيد نشوفك تشوفي فيها شوفها ماشي مليحة ولا تهضري عليها هضره ماشي مليحة، والله انا قلت لك. راني قدامك اضربني، شاك استنى اضرب. غادي تجيب لي السماوات كاع تاع اللي غناها واللي كتبها واللي لحنها واللي سجلها واللي باعها لكم. تقتلهم ولا لا؟ تقدر تقول. شوف شوف هكذا نقطع لك حسك.